لم تسلم الشام ولم تسلم الدار، ولم تكف دموع عزة وما كان سيفنا بتار. سلبنا شامنا من بعد العراق ومن قبلها، سلبنا عقولا كانت لزمانها أنوار. اليوم بيروت تفجرت وساد حزنها، فيا هيروشيما اشهدي ماذا فعل الاستعمار. لم يعد بيننا رجل رشيد فقد، وأدنى الصدق ولم يعد للإخلاص معيار. بأيدينا قتلنا الحكمة والأخلاق، ولم نبني لمستقبل مشرق علي له أسوار. بعنا المنطق السليم لموج البحر وأخذنا الزبد كأنه الذهب المدرار. يا أحمد لم يبزغ فجرنا الجلي، ولم تعد تأتينا بعد بالسعد أخبار. ما زلنا عبيدا مقيدين بماضينا، يتاجر بنا كل أفاق وسمسار. تقاتلنا واختلفنا كما أجدادنا، وعدنا لعصور كان لنا فيها العار. أفيا ظلمة العصور حلي بنا، فلا عقول خصبة لدينا ولا آذار. أيا أمتي، أيا أمتي، أما آن الأوان لصحوتنا؟ فقد تعب الزمان وتشقق الجدار. يا ابن آدمي عودوا لرشدكم، فلعل الله يحدث أمرا فلا ننهار.